السلام عليكم الزينات ديالي، كي دايرين؟ لاباس؟ اشنو اخباركم؟ كنتمنى يا ربي نلقاكم هاد la vidéo في افضل الصحة والسلامة والهنا وراحة البال. كي دايرين اخواتاتي؟ نتوما مزيان؟ صحيحتكم؟ وليداتكم؟ نتوما هما هادوك ناشطين ماشطين فرحانين؟ ايوا الحمد لله يا ربي. المهم شهر 8 راه غادي سوا ما شاء الله، كي صافي بقينا عملنا المدرسة دابا ان شاء الله. اش خلات واحد السيدة قالت لي مشيت للمرجان لقيت الكتوبه وهذاك، قلت لهم ودي حيدوا هذا الشيء، راه حنا باقي يلاه جايين نشريو البوركيني وناخذوا داكشي ديال البحر. ايوا لا اله الا الله، تا وقت ما كيحشم من وقت، وهذا هو اللي كاين. وهنا خواتاتي غادن عند اختي، عندها دارها حدا البحر في المحمدية، وغنمشيو عندها. المهم ندوزو عندها ان شاء الله واحد 3 ايام ولا 4 ايام ولا، المهم حنا مع الوقت. قالت والو واجو ما سافرناش، موالفنا البنات كنمشيو زعما كنخيمو هذا، ولكن هذا العام المهم الظروف وصافي، هذا هو اللي علاش ما مشيناش. كنتجمعوا انا وخواتاتي وداكشي وكنسافروا. ايوا المهم هذا العام حكمت الظروف ما هذا، ولكن حتى هي عندها الدار حدا البحر وهذا، قلنا ان شاء الله زعما نمشيو تما. قالت جيو مرحبا بكم هنايا وجلسوا. حتى هي كتمشي لها في وقيته البحر وكتمشي لها مرة مرة بحال هكا، كتمشي تراقبها وهذا. واصلا هي راجلها خدام تما، عندها البنات شاريها في المحمدية، راه درت لكم جولة فيها وسميتو. قالت جيو هنا بعدا بنادم يدي الدراري الوليدات للبحر وهذا ويفوتوا تما تفوجوا شوية. والبنات عادي كالجماعه، ومجرد بنادم يتجمع ويجلس ويضحك وهذا يعني راها بعدا هذيك شوية كتفاجئ لك في حد ذاتها، راه كتنقص عليك شوية، ماشي بحال الضغط والخدمة وجري هكا جري هكا. وما انا البنات والله الا باقا كاع ما شديت ال congé، يلا غنشدو ان شاء الله هاد السيمانة الجاية ان شاء الله، ولكن غنكون غير في الدار، مع زعما ما عندي فين غنمشي، غندوز ان شاء الله غير في داري. المهم الا خرجت شي خريجة بحال هكا شي يومين ولا هذا عند العائلة وصافي، ما صافي ديت بعدا الوليد راه دار شوية وهذا، الله يجعل شي بركة وصافي. خواتاتي هنا كنجمع في حوايجي، المهم ما بغيتش نهز الشنطة الثقل وهذا، وتمي غادا ما كاينش الحوايج كتار. صافي قررت البنات، عرفتي موالفه كنهز الحوايج لي بزاف ونهز، وهاد العام قررت قلت بلا ما نقوي قوة الحوايج، صافي نديو داك كاينه la machine à laver، كاين بنادم راه كيصبن وكينشر وهذا وصافي. لاش بنادم غادي يقوي عليه قوة زعما قوة الحوايج وهذا. عندها البنات هي بالحق عاد وكان الماكينات الصغار، ولكن المهم زوينة كتقدي. المهم في الماء هذا كنديرو في هذيك الدورة جوج دورات في النهار هذا. المهم كدوزي اللي عندو شي حوايج راه كيدوزها الوليدات ويعلقها، وملي هذا راه كاين. وانا والله ما صبنت ما صافي البنات، ديت لي حويجات كافيين، كل نهار كنلبسو لبيسه وحوايجو اللي كينعس بهم وصافي. وديت انا البنات هاد جوج بيجامات هما اللي ديت ما فتهمش، صافي هذا هو اللي كاين. يقوي عليه بنادم قوة الحوايج وقوه هذا. وديت كسيوات ديالي اللي كنخرج بيهم وهذا صافي، وديت ليه هو الفيطه ديالو، وقالت دوك الفوطات الكبار وداكشي ديال العومان، قالت كاع ما تجيبو راه كاين صافي. ديت ليه غير الفيطه ديالو ديال البحر هي اللي ديتها ليه وصافي. درت البنات هاد ال sac، والله الا جعتي ما شاء الله جمع ليا الحوايج. درت دوك البرودويات ديالي وداكشي عندي دوك المنظمات، جمعت فيهم البرودويات كاملين. وهنا البنات ضروري من les lingettes، وراكم عرفتوا كتبغي تخرجي للبحر وهذا باش تمسحي الوليدات وديت معايا كلينيكس المهم البرودويات ديالي اللي خاصة بيا، كريم ديالي ديال الليل، كريم ديال اليدين وهذا. المهم ما احتاجينا حتى شي حاجة. او بارفان ديالي ما قويتش البنات، حويجه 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 صافي. بنادم باش زعما باش يقضي هذيك السويمينه ولا ديك 3 ايام ولا هذا، تبقاي تهزي عرفتي وتقل وهذا. وثاني ملي عرفتي هما اللي سمينا جايين واش شحال جبنا حنا راه جينا البنات، عاد كنمونطي لكم في هذا الفيديو، ما ساليتش وما اتسعتش لنا الوقت، ما زعما ما صدتش كيفاش نلوح الفيديوهات، راه باقا عندي البنات الفيديوهات يلاه غنبدا نلوح فيهم دابا. وقلت نشارك مع خواتاتي زعما كي دازت ديك الخريجه ديالنا وهذا، علاش لا. ايوا هذا هو اللي كاين اخواتاتي، كنشاركوا الفكرة مع بعضياتنا واللي عنده خواتات وعنده خوت الله يخليهم ليه وتهلاو في بعضياتكم. راه ما كاين حتى شي حاجة، الخاوه راه حد هاد الدنيا، راه داك البروتوكول وداك الزواق وداك الهضرة وداك هذاك راه ما منو حتى شي حاجة، راه هذاك راه بحال شي فيلم، بحال شي فيلم مثلا. في 20 حلقة ولا 30 حلقة ولا 40 حلقة ولا هذا، صافي كيجي واحد النهار كيسالي هذاك المسلسل. وراه بحال هكاك الحياة هي، راه بحال هكاك بنادم كيبقى يعطي راسو واحد الاوهام، واحد انا راه ما عرفت شنو هو وانا راه ما عرفت هادي، وزعما ويدير على خوه ويفجر على خوه وباغي يبان على خوه. لا، قد ما البنات بنادم لقى قد ما يدير مع بعضياتو، يتحد مع بعضياتو اكثر، الخوت والوالدين. وهنا البنات راه عمرات لينا، راكم عرفتوا حنا المغاربة ما شاء الله، لا ما كانش اتاي وهذا راه ما رحبش بك بنادم. وهنا البنات راه حطات داكشي اللي قسم الله، الله يخلف عليها والله يخلي لها هي وليداتها. لقيناها مسكينه كلشي موجده، غير دخلنا صافي حطت لينا الصينية وصوبت لينا داكشي ديال ال goûter. ايوا صافي درنا هنايا كلينا وداكشي صافي. البنات راه ما صورش هذاك النهار هذا، راه حتى الغد مع الصباح هذا الفيديو. هذاك النهار صافي راك عرفتو مع الطريق وهذا، صافي وصلنا وبقينا مجمعين والضحك، قولها وضحك عليها وهذا. صافي درنا عشانه، تعشينا صافي حتى الغدا البنات عاد نضت هنا في الصباح. المهم كل خواتاتي كلها تكلفت بحاجة وهذا. قلت لهم انا غادا، قالت لي الوالدة بنيتي هانتي تيردي من الغدا، درنا كسكسو. ايوا صافي قلت لها انت انا غادا ندخل الكوزينة نغسل المواعن وهذا، المهم نضرب الكوزينة شوية وهذا، وعاد نرد الغدا نحيد عليا المواعن. وفعلا البنات هنا حيدت المواعنات وحيدت داكشي، وقلت عاد نصب الكسكسو، حيت كتعرفي الا كانت الروينه وهذا ما كتبقيش تعرفي شنو غديري. غسلت الكويسات، غسلت كل حاجه، رديتها لبلاصتها وهذا ما كاين. خواتاتي هنا جبت الخضيره. المهم درنا كسكسو، واخا القصريه كانت عندنا شوية صغيره، المهم ديبانينا راه وسطنا ما تفاكيناش. المهم الكسكسو هو الكسكسو صافي. ايوا هذا هو اللي كاين اخواتاتي. بنادم ما تبارك الله الكسكسو راه كلشي كيعرف ليه وكلشي كيعرف يطيب، عا كنشاركوا مع بعضياتنا الفكرة وكنشارك معكم اليوميات ديالي كيفاش كيدوزو. هنا ملي خرجت وداكشي بغيت زعما نشارك مع خواتاتي النهيرات ديالي كيفاش دازو هذا. والله البنات اللي دوزنا واحد السويمينه ما شاء الله لا زوينة خواتاتي، ضحكنا وفوجنا مع بعضياتنا وتعاودنا. والمهم كتقربي من خوتك وكتقربي من هذا. وشات معنا الوالدة الله يخليها لينا، واللي عندو والديه الله يخليهم ليه يا ربي. هذا هو اللي كاين اخواتاتي. والله هاد الدنيا راه ما فيها حتى شي حاجه، المهم بنادم يدير الخير مع بعضياتو وصافي. كما قلت لكم راه الدنيا راه بحال شي فيلم وصافي، حتى كتسالي كل واحد كتسالي الحلقة ديالو صافي، يعني كيغادر الدنيا وصافي. هذا هو اللي كاين اخواتاتي. وراكم عرفتوا الدار اللي ما كتكونش فيها زعما ما كتكونيش ساكنة فيها وهذا. المهم دايرة فيها هي الماعن قلال وداك الشيء غير باش كيخدموا بحال هكا الا مشاو وهذا وصافي. المهم ديبانينا، المهم كاينه البرمة، كاينه كلشي، كاين داكشي كاع ديال اللي كتخدم به دايرة حاطه تما. دايرة البنات على البلاكارات لتحت والفوق مازال غديرهم ان شاء الله. ما شاء الله راه مصوباها، راه درت فيها جولة عرفتي، راه مصوباها تبارك الله زعما غزاله والله الا زوينة دارها تبارك الله. وجات عرفتي جات البنات مشمشه، عندها جوج فرصادات عرفتي تبارك الله، جات زوينة. وعرفتي بالنهار كتضل فيها الشمس وهذا، يعني ما فيها لا غموله لا حتى شي حاجة، واخا حدا البحر وداك الشيء ما كاينش l'humidité بعدا فيها. هذاك هو المهم البنات، عاد الدار ملي ما كيكونش فيها l'humidité راه هذاك راه افضل اكثر. مع دابا ولات الحساسية ولا هذا، بنادم الله يستر مبقاش ولا بنادم يحك في نيوفو يحك في عينيه هذا. ايوا الحمد لله. وهنا خواتاتي هذه هي القصيريه ديالنا، انا راه كنت سايرة كنسقي فيها. ايوا هذا هو اللي كاين خواتاتي، قبلوا علينا وصافي. المهم داكشي اللي عندنا راه ديبانينا بيه وهذا. واللي كتوحم تسمح ليا البنات والله، واللي قريبه ليا تجي عندي وندير لها كسكسو ومرحبا بها. اللي كانت كتوحم وتشهد كسكسو تجي عندي ونصاوب لختي قصريه، ولا توريني في كاينه ونصيفطها لختي اللي كانت قريبه ليا هنا. علاش لا، حنا لبعضياتنا راه كما كنقول لكم راه القلب راه بيض، ماشي حنا. المهم راه بنادم ملي كيشارك مع بعضياتو الحياة ديالو وكيحط الحياة ديالو في السوشيال ميديا كما كنقولوا هذا، راه كتولي الحياة مشتركة، راه ما كتبقاش غير الحياة ديالك انت بوحدها. وكنتمنى من الله يا ربي يعجبكم الفيديوهات ديالي ويكونوا في زعما في احسن صوره. والله البنات زعما ما كنبغي نكون زعما مزيانه مع الناس وهذا. يعني بغيت الفيديو ديالي يكونوا زعما زوينين ويعجبوا الناس ويكونوا زعما ما المهم ما فيهم حتى شي كما كنقول شي défaut. صافي هذا هو اللي كاين اخواتاتي. وهنا البنات راه طيبت درت القرعة بوحدها مع البرايه مع صغيرة وداك الشيء، ما تساتش باش ندير القرعة. وهنا البنات راه زدت شوية ديال المرقه وطيبت القريعه بوحدها، عرفتي طابت لا حليت عليها لقيتها تملخات. ايوا هذا هو اللي كاين اخواتاتي، انا شاركته معاكم. مهم النهير ديالي راه كما كان راه شاركته معاكم. كنتمنى من الله يعجبكم هذا الفيديو، تفاعلوا معاه وديروا لايكات ديالكم وديروا كومونتيرات تخليوهم. الله يسهل عليكم فضلا وليس امرا. هذا هو اللي كاين اخواتاتي. المهم انا جهدي راه كنديروا، راكم عارفين البنات التصوير راه واعر، راه ماشي ساهل، خاصك تبقاي تقادي في الفيديو هذا وتصوري هاد شوية وتصوري هاد شوية وتصوري هذا. والله البنات التصوير ما ساهل قسما بالله راه صعيب، ولكن راه اللي عندو شي خدمة راه خاصو يديرها وصافي. هذا هو اللي كاين. وهنا قالت لي اختي نديرو شي كيك باش ندوه معنا للبحر. وهنا البنات راه ماشي اختي مولات الدار، اختي اخرى هي اللي ناضت دارت لينا هاد الكيك. عاكيك البنات عادي، ولكن راه جا فن، عرفتي جا على مزويناتو. دارت فيه 3 البيضات، 3 الخمارات، كاس تاع الزيت، كاس تاع سنيده، وعصرات فيه حامضه وحكت ديك القشرة ديالها. عرفتي البنات داك الكيك ديال اخر لحظة ملي يكون يجيو عندك الناس ولا تيجوك على غفلة، دوك ديال في الغفلة، وراه هو هاد الكيك. عرفتي دغيا دغيا زربت عليه، والله ما شاء الله عليها، والله ما تعطلات فيه. عرفتي المهم هي اختي تبارك الله ما شاء الله كلشي حاط، المهم داكشي كاع اللي كيخص شاريه في الدار وحاطاه. المهم كاع داكشي اللي وقفنا عليه الحمد لله لقيناه وصافي خواتاتي. ودارت فيه ديك فانيا، ديك زهره البرتقال وضوينين وهذا، صافي دغيا دغيا زربت عليها. والزيت هنا راه كتخلي حتى طرب السكر وهذا، راه تبارك الله كلشي كيعرف على المبتدئات واللي زعما كاين اللي ما كيبغيش يدخل حتى الطياب لراسو وهذا. ايوا هذا هو اللي كاين اخواتاتي، وسمحوا لي طولت عليكم الهضرة، هذا هو اللي كاين. صافي دارتو غير في المولينيكس دغيا دغيا، هذا سميتو دغيا دغيا طلعاتو صافي ودارتو هنا. راه قبل ما نتغداو ها خلطاتو. هنا درت ديك الفوره الاخرى، قالت لي ها انت انا غادا نديرو زعما حدانا في الفران يطيب على ما تسقيو هذا وصافي. وبعدا المهم لقاوه واجد باش يبرد باش ندوه معانا وصافي. البنات هبطنا خدينا طبله، بالحق جا راجل اختي هو اللي هبطنا بالطوموبيل وصافي. جمعنا داكشي ديالنا كلشي، صاوبنا قهوة في الدار، صاوبنا المهم دينا معنا داكشي اللي قسم الله ديال الكوتي صافي. وهبطنا وعاد كرينا غير الطبلة ودينا معنا الكراسة، دوك البنات اللي كيتجمعوا دينا معنا 4 الكراسة، وكرينا الكراسة الاخرى اللي باقا خاصنا، وخدينا الطابله وخدينا ال parasol. عرفتي ما طلعنا حتى بالحق ما هبطنا ليه حتى شي 5، عاد هبطنا ليه وما جينا منه حتى شي 11 لا ربع شناهي عاد طلعنا. عرفتي زيان، وعرفتي الناس بقات كتعوم، عرفتي والله الا الناس عرفتي منهم اختي نيت ما خرجتش من الماء هي والوليدات، عرفتي بقاو يعوموا. ايوا صافي عاد جينا حتى ما عرفتش 11 وربع ولا 11 وثلث عاد لقاتنا في الدار. ايوا صافي عاد دخلوا الوليدات غسلوا داكشي وصافي، ودرنا غير المهم عشيوه غير خفيفة. ايوا صافي ثاني بقينا مجمعين، عمرنا كويس ديال اتاي، راكم عرفتوا ملي كتكون الجماعة وهذاك بنادم كياكل وكيضحك والله الا عرفتي البنات لا الجماعة والله الا زوينة قسما بالله. عرفتي كتاكلي وكتضحكي وكتنساي دوك المشاكل اللي عندك وداك الشيء، والله المهم في هذاك الوقيته كتنسايهم، بعدا كتبدلي ثاني الذاكرة شوية وعاد باش كتعاودي معاها ثاني من à zéro. وهذا هو اللي كاين اخواتاتي. راه بنادم راه من حاجة بسيطة كتفرحي راسك. والله راه حنا الله يهدينا وصافي، بعد نوبت كنعقدوا الامور وهذا. راه حويجه بسيطه، وكل كما كنقول لكم كل كيمشي على قدو. اللي عنده الكثير الله يسر ليه فيه، واللي عنده القليل تا هو يعيش، ماشي لا عير ما عنديش مثلا. كيكة بحال هكا مثلا طلع لك هي كيكة هي راه وقت ساهله ما شاء الله، طلع لك بواحد 25 درهم ولا شنو هي. راه حتى شي حاجة خاصك دانون، خاصك هادي، خاصك البيض، خاصك الخمارات، خاصك الا ما كانش عندك داكشي في الدار كطلع غالية. على المهم بنادم يفرح راسو بداكشي اللي قسم الله وصافي. وهذا هو اللي كاين اخواتاتي. راه حيت اللي عنده القليل يمشي بيه، واللي عنده الكثير يمشي بيه. راه ماشي على خاصني ما نمشي للبحر لا تا يكون عندي هادي وناخذ كرواسون وناخذ ال parisienne وناخذ هادي. داكشي اللي قسم الله راه بنادم يعني يمشي بيه ويفرح بيه وليداتو وهذا. حيت خاص بنادم حتى الحياة يبسطها. الا ما جيتيش تبسطي الحياة ديالك وتضبطي الحياة ديالك، بنادم قد ما ضبط الحياة ديالو كيكون بعدا كيعيش حتى مرتاح. المهم انا نخرج وليداتي وهذا باش ما قسم الله نخرجهم. ايوا هذا هو اللي كاين اخواتاتي. راه ما درتش زعما قاصحة بزاف وهذا، خلاتها شوية. انا قلت نشارك معكم من الاول حتى الاخر باش زعما اللي بغات الفكرة تاخذها. وهاد الكيكه البنات هاد العادي كيجيني انا زوين، كيجيني ناشف وداكشي زعما كيجي زوين، ما كيجيش ما تقويش فيه على الزيت صافي باش ما يجيش ميدم. ايوا هذا هو اللي كاين اخوتي. درناه في هاد ال moule صافي وشعلنا عليه الفران لتحت، دارت عليه 150، دارت عليه النوبة الاولى 250 حتى سخن الفران شوية. حيت انا البنات الكيك حنا كنديروه في الفران بارد. عرفتي وراه جات ما شاء الله طالعه صافي. دزنا المخبزه، خدينا الخبز ودينا معنا شوية الفقاس وهذا والشكلاط والفرماج والمهم والعسل وهذا، ودرنا قهوة في الدار وخدينا اتاي، خدينا بريريد ديال اتاي من تما من عند هذوك نيت اللي كرينا عندهم parasol وصافي خواتاتي. وهذا كان هو الفيديو ديالي، وكنتمنى من الله نكون خفيفة على قلبكم. هذه راه بنت اختي، وهذا هو اللي كاين اخواتاتي. والله يسهل عليكم والله يعطيكم ما ناويين في خاطركم نتوما، والله ييسر لكم. واللي ما عندوش يا ربي ترزقو، واللي عنده يا ربي تخلي ليه رزيقو. وهذا هو اللي كاين اخواتاتي، كنشاركوا مع بعضياتنا اليوميات ديالنا كما جات. انا كنشارك معكم اخواتاتي عفوية، داكشي اللي قسم الله وداكشي اللي كاين راه كنوريه لكم، وهذا هو اللي كاين.